ده الصوت اللي لكم، ليلي وقلبي وليلكم، نغني ونبكي على حين الخان وباعونا، حتى الحزن لضمكم، الأرض ببردة وحزنكم كانت حني لكم وللنا باعونا. أصعب هاجس عندي أنا كتير حدا حساس اتجاه فكرة الخيانة، فكرة قلة الوفا، فكرة بترعبني. عانيت منها قبل وبعدك حساس منها ولا خايف انك تعاني منها؟ حدا مثلي عانى منها كل حياته، فكرة قلة الوفا، ابتداء من كل شيء، من الإنسان اللي ترك بيته وترك بلده وترك كل شيء، متعود يترك أو ينترك، يترك أو ينترك، فما في وفا للأشياء، ما في وفا للأماكن، ما في انتماءات واضحة اتجاه الأشياء. ففكرة قلة الوفا مع الوقت والتراكمات صارت رعب، صارت هاجس، خوف، بطلت شيء مقلق إنه إحنا ما بدنا نعيشه. فدائما بترجم هذا النوع من المخاوف.